تدور على باقه تناسبك وتناسب احتياجك، تكون مسبقة الدفع. المحبين الباقات اللي تكون مسبقة الدفع، فبشرح لكم باقتين موجودة في تطبيق MySCC ما تتفوت صراحه، اللي هي سوا ستار بلس. هذه اول باقه، لو ضغطنا عليها لو تشوفون الباقة هذه 240 ريال، راح تاخذ انترنت 130 جيجا زايد social media لا محدود. وركزوا لي على لا محدود، لانه في واتساب، اكس، سناب شات، يوتيوب، جاكو، انستغرام، فيسبوك، تويتش، كلها هذه راح تكون لا محدود التصفح فيها بدون يعني ما تاخذ من ال 130 جيجا. وعندك 130 جيجا اضافية تقدر تستخدمها في التصفح وغيره. مكالمات لشبكه السي سي ومكالمات الشبكات المحلية 1200 دقيقه، وصلاحيه الباقه 4 اسابيع. خلينا نروح الباقه الثانيه. صراحة سوا بوست بلس عجبتني الباقه هذه. لو تشوفون الانترنت 74 جيجا، social media لا محدود، مكالمات شبكة سي سي لا محدود، والشبكات المحلية 500 دقيقة. طبعا 170 ريال سعر. انا اللي صار على سوا ستار بلس انه كانت حجم البيانات اللي فيها كان 100 جيجا، الان صارت 130 جيجا. وبرضه سوا بوست بلس كانت 40 جيجا، صارت 74 جيجا. طبعا السعر هذا يكون شامل الضريبة، سواء للسوا ستار بلس او سوا بوست بلس. الناس اللي يبغون يلحقون على هذا العرض للباقتين، ترى راح ينتهي في 25 ديسمبر. طريقة الطلب من تطبيق ماي سي سي، وما يحتاج تكون عميل للسي سي. تسجل في التطبيق، تروح المتجر، وبعدها شريحة جوال وانترنت، بعدها راح يطلع لك مسبقة الدفع او مفوتر. راح نختار مسبقة الدفع، توصيل الشريحة او eSIM شريحة الكترونية. بخليها توصيل الشريحة وبختار سوا بوست بلس. لو تشوفون هذه الباقة، اختيار هذه الباقة، راح تحط رقم جوالك، تخطي. من هنا راح تختار لك رقم، بعدها راح تحط اي رقم جوال لك عشان طريقة التواصل والكود اللي بيوصلك. الآن الخطوة الأخيرة، تفاصيل الطلب: رقم الجوال اللي أنت اخترته للباقة هذه، رقم جوالك للتواصل، بعدها توافق على الشروط زي ما أنتم شايفين وتتمم، ومبروك عليك.